استاذ، اكو ضابط جاي برا. شو يريد هذا؟ والله ما اعرف استاذ. قولي له مشغول، خليه يجي غير وقت. ماشي استاذ. وين؟ وين؟ تفضل برا، تفضل برا، تفضل برا. بابا غير تقولين عقيل سلام جاء. تفضل، تفضل سيادة العقيد، تفضل استريح. يا اهلا ومرحبا. تفضل. منين تعرفني؟ استريح استريح. يا اهلا وسهلا. اخوك علاوي شلونه؟ خالك شلونه؟ بعده بالسنك؟ اسئلتك تدل على شغلتين. يا اما تربطك علاقة بخالي فعلا، او مراقبني. انت شو تقول؟ اكيد الثاني.